السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. أيها المستمعون الكرام، ما نتحدث عنه في هذه الخطبة الوجيزة الوحدة بين المسلمين. إن أهم خصائص هذه الأمة أنها أمة واحدة. قال الله عز سبحانه: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. ولذلك فإننا نقول الوحدة بين المسلمين واجبة بنصوص القرآن والسنة. فإن الله تعالى يأمر بالألفة وينهى عن الفرقة، فإن الفرقة هلكة والجماعة نجاة. ومن ثم قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: حبل الله عز وجل هو الجماعة. وكذلك يأمرنا الله سبحانه وتعالى أن نكون عباد الله إخوانا، ولا يمكن للمسلمين أن يكونوا إخوة إلا إذا كانوا متحدين، فإن الأخوة ضد الفرقة والاختلاف. ولولا أن الاتحاد ذو منافع عديدة وفوائد كثيرة لم يوجبه الله تعالى. أيها الإخوان والخلات، إن من أهم عوامل قوة أمة من الأمم الاتحاد والجماعة. بالاتحاد تنال الأمم مجدها وتصل إلى مبتغاها وتعيش حياة آمنة مطمئنة بالاتحاد. تكون الأمة مرهوبة الجانب ومهيبة الحماة وعزيزة السلطان ومهدية الطريق وناصرة الدين. واليوم لقد نقلت تقاليد المسلمين من القوة إلى الضعف، ومن الغنى إلى الفقر، ومن القوة إلى العداوة، وولدت بينهم بؤر بركانية قابلة للانفجار في أي لحظة. ولذا نرى أنفسنا حيارى في ديننا ودنيانا، ولله در القائل: حرموا هداية دينهم وعقولهم فإذا هذا ربك غاية الخسران، وتركوا هداية ربهم فإذا هم ورطة من الآلاء في طوفان. وتفرقوا شيعا نهجهم من أجلها صاروا إلى شنآن. يذكر أن شيخ الهند محمود حسن الديوبندي عندما قدم إلى الهند بعد إطلاق سراحه من السجن في جزيرة مالطا، حيث كانت الإنجليز اعتقلت، تم عقد حملة الترحيب به في ديوبند، وقال فيها: تعلمنا درسين في مالطا. الأول أن المسلمين تركهم القرآن الكريم وعدم العمل به دفعهم إلى هذه الكارثة من الظل والرهان. والثاني أن الخلافات والمشاحنات بين المسلمين سبب رئيسي في هذه الهزيمة والظلم. أيها السادة، أعداء الدين من اليهود والمشركين والنصارى والشيوعيين قد أبدعوا شتى الشوارع للتفريق بين المسلمين. من أهمها الرفضة. والله لا تريد الرفضة إلا هدم الدين، وتبدو نياتهم من حيث الآخر، وتليها مصادر الإضلال، وهي تحت سيطرة اليهود من الألف إلى الياء.
المصادر ووكالات الأنبياء تسعون في الأرض فسادا ويهيئون العدوان ضد الإسلام والمسلمين. والله لم ينجحوا ولن ينجحوا في أهدافهم الخبيثة ما دام المسلمون متحدين كالبنيان المرصوص. مما يوصف له جدا أن بعض المسلمين لا يستطيعون أن يدركوا النفاق